Donc voilà، donc وصلت للمحاكم والكل، مشيت حطينا عطيت اقوالي، ما وصلت لشيء خرات فيه. donc مشيت عطات رشوه، وصلني تليفون مهم برشا من شخصيات مهمة برشا في تونس، قالوا لي راهي فلانه صاحبه الماركة الفلانية راهي تحب تحطك في الحبس، وجابت فلوس كبيرة وقالت ايميلي نحبكم تحبسوها، خاطر شي فما groupes توصل 2 مليون فيهم membres باش تتزلزل تونس. كان انا نوصل يصير لي ضرر. دافيد arrête عايش ولدي. donc كان انا يوصل يصير لي ضرر كيما نقولوا كي نهبط لتونس، خاطر هي قاعدة تدور وتعطي في الرشوة تحب تحبسني. donc ال groupes وال pages الكل نتاعي déjà نتاعي. هي شكيت علاش انا معناها عاودت partagيت les commentaires و messages العباد، فهمتوا؟ قالت لك هذيك الفازة مستني في البيوع وعطيني 100 مليون، هذا هو اللي صار، فهمتوا؟ هاو كان نطلع explore في التيك توك. توانسة الكل fans نتاعي و les admins وحتى برشا مشاهير كلموني قالوا لي ان شاء الله نكونوا يد واحدة معاك. merci beaucoup بحبكم.